السلام عليكم. شايفين الولد اللي في الصورة ده ممثل. ده فيلم أجنبي أمريكي مكسر الدنيا في أمريكا جدا. عمل حاجة بيشتم في الأهرامات بتاعتنا، بيقول عليها كلام غلط، بيقول عليها معلومة مضللة بالعربي كده. شوفوا عارفين الراجل ده قال إيه؟ الراجل ده في الفيلم راح جاب هو عايز يبقى نجم تنس، طاولة، نجم تنس كبير. المهم راح جاب حتة من الهرم وبيوريها لمامته. هو طالع في الدور ده يهودي، راح جاب حته من الهرم، قطعه حجاره، ووراها لمامته، وراح قال لها تحت، قال لها ايه؟ قال لها it is from an original Egyptian pyramid. يعني ديت قطعه من الاهرامات المصريه. وكاتب تحت، بص كده، اقرا كده تحت: we built that، احنا بنينا ده. احنا مين؟ اللي هم قصدهم اليهود، هم اللي بنوا الاهرامات. عايزين يغذوا الفكر الامريكي والعالمي والاوروبي والدولي ان هم اصحاب الحق. فين؟ ان هم اللي بنوا الاهرامات. ليه بقى؟ عشان يبيحوا لك ان دي ارضهم، يجوا يحتلوها بعد كده براحتهم، ليكون العالم مغسول دماغه. ايه يعني؟ ما دي ارضهم، ما هم اللي بنوا الاهرامات. شايفين هم بيرموا على ايه؟ بيستخدموا السينما العالميه في ايه؟ احنا ما عندناش سينما عالميه للاسف. احنا كعرب معانا فلوس، معانا كل حاجه، بس مش عارفين نعمل سينما عالميه، مش عارفين نعمل فيلم عالمي، مش عارفين نعمل فيلم يجيب مليار دولار ولا 300 مليون دولار. ارقام ما بنحلمش بيها. كل اللي احنا بنعمله يا نطلع نفسنا نصابين، يا حراميه، يا رايحين ننصب على الناس، يا نطلع نفسنا ندمر الرموز بتاعتنا ونخليهم في اسوأ صوره للشباب بتاعنا. اما احنا ما بنصنعش رموز، بنحطم رموز. هو ده اللي احنا بنعمله هنا كوطن عربي، بندمر نفسنا بنفسنا. هناك يخلوا حته واحد تافه زي ده يقول ان الاهرامات هم اللي بنوها، والناس هتصدق، والامريكان هيصدقوا، والجيل الصغير بكره يكبر ويمسكوا رئاسه ويقول لك ان دي ارضهم، ودي ارض الميعاد، ودي ارض اليهود، ودي ارضهم ومن حقهم. طب ايه ليه احنا نفضل ساكتين لامتى؟ الفيلم ده اولا لازم يتمنع انه يدخل الدول العربيه كلها تماما، ونقدم احتجاج. نقدمه بقى باي شكل، بقى في اليونسكو، نقدمه في الامم المتحده على الفيلم ده، على الكلام ده. لازم مصر تتحرك. دي اولا لازم مصر تتحرك ناحيه اتجاه الفيلم ده، ويتمنع دخولهم تماما من مصر، ولازم العالم كله يعرف ان مصر منعت دخول الفيلم ده. دي وجهه نظري. ويا رب ان احنا نقدر نعمل سينما عالميه، سينما تواجه الفكر ده. اعملوا يا جماعه فيلم تبين. احنا لقينا مقابر الناس اللي بنت الاهرامات موجودين وعاملين لهم مقابر، عمال مصريين. يعني الواحد في صدمه. يا ريت ان احنا ننتبه لحاجه زي كده، وان الناس تنتبه للموضوع ده جدا. الموضوع ده بيرمي على مستقبل، مش بيرمي دلوقتي. مش معلومه واتحطت، ده بيرموا المستقبل. خلوا بالكم، خلوا بالكم، خلوا بالكم. ده تحذير كبير جدا، ان هم بيرموا على المستقبل، ان هم عايزين الناس كلها في العالم عندهم فكر ان دي تبقى ارضهم، وان دي اهراماتهم، وان دي حاجتهم. وهم لما يجوا هنا بعد الشر في احتلال في حاجه، دي حاجتهم. هيبقى الفكر كده متغذي كده. ان ما كانتش مصر تتحرك دلوقتي وتعمل بروباجندا جامده، وان هي تقول ان الكلام ده كله مش صح، وان الفيلم ده ممنوع، والفيلم ده ممنوع، والفيلم ده ممنوع، احنا هنبقى في خطر كبير جدا. ربنا يستر على مصر. تابعوني، معاكم محمد أبو فرحة. السلام عليكم ورحمة الله.